بعد كده دخل على رتبة تانية هي رتبة الشموسية. ولما يتكلم عن الشماس، شماس دي كلمة معناها خادم يا جماعة، معناها خادم. شماس حتى شمشي يعني يخدم، فاهمني؟ شماس يعني خادم. وما يقصد هنا الشماس يقصد الشماس الكامل اللي هي بداية رتب الكهنوت. الكهنوت 3 رتب: شموسية والشماس والكاهن والأسقف. الشماس ليه رتبتين: دياكون يعني خادم، وأرشي دياكون يعني رئيس ايه؟ رئيس خدام أو رئيس ايه؟ رئيس شمامسة. الكاهن ليه رتبتين: قس وقمص. واخدين بالكم؟ وتلاحظوا ان الرتبه الثانيه دايما بتبقى رتبه تدبيريه، مش بيرجع يترسم من جديد من اول وجديد، انما بياخد حاجه بس ايه؟ حاجه للتدبير وللرعايه. الاسقفيه فيها 3 درجات، فيها اسقف ومطران وبطرك. بطريرك يعني رئيس ايه؟ رئيس اباء، رئيس اباء. واخدين بالكم؟ في الاسقف اعلى منه شويه، المطران اعلى منه، كلها برضو درجات ايه يا جماعه؟ درجات يعني تدبيريه على طول، والوهيه كلها درجه واحده. الشموسيه هنا بقى يجب ان يكون الشمامسه ذوي وقار. زي ما بتشوفوا الشمامسه بتقرص في بعض وتضايق بعض في البتاع، مش كلنا يا جماعه بنقعد نعصر. هو انا بتكلم عن الشماس الكامل بس، بقول ايه؟ كل واحد لبس الدنيا بقى اسمه في الكنيسه ايه يا جماعه؟ شماس. عشان كده بنقول يا جماعه دي عصرته كبيره. الشماس اللي منظره معسر، اللي طريقته في الكلام معسره، اللي بيقف في القداس بطريقه مش كويسه، ده بيسبب عثره للايه يا جماعه؟ عثره للاخرين. ليه؟ كل الناس ورا وهو قدام، فهو اللي باين قدام ايه؟ قدام كل الناس. اي تصرف بيعمله الناس على طول بتلاحظ ايه؟ هذا التصرف. ذوي وقار، لا ذوي لسانين، مش بتوع توقيع، مش مقعتيه يعني. واخدين بالكم؟ يعني ما يقعدش ينقل كلام ويتكلم. على فكره يا كنايس يا جماعه اللي خربوها شمامسه، ما تزعلوش مني. تلاقي 2 كهنه، وده على فكره دي عشناها في مصر كتير بعد اذنكم، كتير في بعض المواقع. ما الكهنه حلوين قوي ملايكه. مين بقى اللي يبتدي يتشيع لكل كاهن مجموعه من ايه يا جماعه؟ مجموعه من الناس او الشمامسه. يبتدوا يعملوا معسكرات، معسكر ضد ايه؟ ضد معسكر، ويكون الاباء في منتهى الحلاوه مع بعض، لكن مين اللي بيخبط في الثاني؟ ذوي اللسانين اللي هم بيسموهم ايه يا جماعه؟ النمامين او المقعتيه بالايه؟ باللغه الدارجه. غير مولعين بالخمر الكثير، يعني مش يشربوش خمره، ولا طامعين بالربح القبيح. لهم سر الايمان بضمير طاهر. سر الايمان يعني العقيده بتاعتهم ليها ايه؟ واخدينها بس بضمير ايه؟ بضمير طاهر. وبعدين بيقول خدوا بالكم مفيش شماس يترسم كده على طول، انما هؤلاء ايضا ليختبروا اولا ثم يتشمسوا ان كانوا بالعلوم. مفيش شماس يتحط كده على طول، لازم الشماس قبل ما ارسمه لازم اعمل ايه يا جماعه؟ لازم اختبره، لئلا بعد ما يترسم يكون سبب ايه؟ سبب لوم وسبب غلط في الكنيسه. كذلك يجب ان تكون النساء ذوات وقار غير ثالبات. ثالبات يعني ما بيتكلموش عن اخرين، مش بيدينوا الاخرين. صاحيات وامنات في كل شيء. ليكن الشمامسه كل بعل امراه واحده، مدبرين اولادهم وبيوتهم حسنا. زي ما بيتكلم عن الاسقف بيتكلم عن ايه يا جماعه؟ عن الشماس. تقول لي اقول لك ده استفانوس ده كان اول شهيد في المسيحيه، وكان بيقولوا الشمامسه كانوا مملوئين من الروح القدس والقوه، مليانين من الروح القدس، الحكمه والروح القدس والتدبير. عشان كده استفانوس ده اول شهيد في الايه يا جماعه؟ في المسيحيه كان شماس، كان شماس استفانوس. لأن الذين تشمسوا حسنا يختارون لأنفسهم درجة حسنة وثقة كبيرة في الإيمان الذي بالمسيح يسوع. يقول يا بخت اللي بياخد رتبة الشموسية بس بياخدها على حق، لأن لما بياخدها على حق بياخد درجة كبيرة في الإيه؟ في الكنيسة.